حلقة بالجنب ما تحقق كلهن ضايعوا علمه من لفيك. شوف انا عينه ويدينه قصيرة، شوف انا عينه ويدينه قصيرة، من عوايدنا ندوس اللي تكبر، الا حضرنا يبلع لسانه ويقصر، هو الخوي خاطره منا ما يتكدر، يبشر بسعده بالايام الخطيرة، فعلنا معروف في وقت الصعايب، كم معادي منا نجروحه عطايب، ما نهى بالموت في وقت الحرايب، والصعايب انها لها والمغيرة، دقنا قوس العزاوي والحمية، واحتزمت الماقف من يحسب عليا، اتحمل ميدان بعثم القوية، لقبلت عشر المواقف الكبيرة، حان الميقاف يمثلنا بفخر، حفلة اهل العز ورجال الصفر، اعزف الجزله وطاهي وافتخر، الرجال الليل هم المجد سيره، الفرح غطى سنانا في وطننا، حفلة سرور الفرح غرد وغنى، من حضر يقلب على اهل وبنا، يا هلا باللي حضر من كل ديره، ارحبوا في محفل بالطيباهي، عند راعي الامجاد ناهي، شايب له بالكرم وجه وجاهي، بالسنين الاول ولا الاخيره، والعيال على العسرات تقف، كل قايد عندهم يركض وياقف، الرجال اهل الحميه والمواقف الكرم تجد لهم بصمه وسيره، عيالنا هم دربين العوايد، كفهم بالطيب الناموس زايد، محزم الراهي لجاوب كشي